Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اسمي مقدم أنا من بنجلاديش في مدينة ঢাকা. أبلغ من 24 سنة. أنا أدرس في كلية تكنولوجيا ICT في جامعة الإسلامية بماليزيا زومبا. أسرتي من ثلاثة أفراد مثل أمي وأبي وإخوتي فقط. أبي رجل صالح وهو موظف الحكومة. أمي امرأة صابرة هي ربة البيت. هي هي طباخة ماهرة. أبي وأمي وعلمني الأكل والدين الإسلام. لدي إخوة فقط هي تدرس في ماليزيا. نحن نعيش في بيت جميل. نحن نحب بدون معبد في أسرتنا. نحن نسافر في نهاية الأسبوع ونقتدي العطلة زائدة. وفي الختام أسأل الله دوام نعمته علينا وأقول أفتقد إليك كثيرا سألتك بهم قريبا. اللهم احفظ أسرتي وبارك في بيتي. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.